السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبداو واحد الدرس اللي هو الدرس ديال لي فونكسيون بريميتيف، اللي هو واحد الدرس اللي مهم بزاف. إذن هذا الدرس راه مهم وكيتعطى في الامتحان الوطني، يعني خاص التلميذ يكون ضابط الأمور ديالو مزيان في هذا الدرس. يعني هذا الدرس راه ضروري ما خاصك تفهمو، حيت هذا الدرس غتحتاجو في واحد الدرس اللي هو ديرو في الدورة الثانية، اللي هو لي زانتيغرال. يعني خاصك تكون ضابط هذا الدرس مزيان، يعني اللي هو الدرس ديال لي فونكسيون بريميتيف، اللي هي بالعربية الدوال الأصلية. الدوال الأصلية يعني مسمية، غادي نعرفو بأن هذا الدرس كيركز على، يعني كتكون عندك واحد الدالة وخاصك نتا تمشي تجبد ليها الدالة الأصلية ديالها. نبداو واحد لا ديفينيسيون. سوا if واحد if كبيرة دو فونكسيون، سوا واحد جوج دي فونكسيون اللي هي if petit f و grand f. هاد جوج دي فونكسيون معرفين على واحد المجال اي. سي إلا كانت grand f راها ديريفابل، يعني اللي كتقبل واحد المشتقة ديريفابل سور اي. إلا كانت هاد اف كبيرة كتقبل واحد المشتقة على المجال اي، اللي هو هاد المجال علاش معرفين. الشرط الاول، الشرط الاول الا كانت هاد اف ديريفابل سور اي، والاشتقاق ديال هاد اف هادي نديروها الاشتقاق ونلقاو بوتيت اف. يعني الا كانت كرونت اف كتقبل واحد المشتقة على هاد المجال اي، والاشتقاق ديال هاد كرونت اف كتعطيك هاد اف بوتيت اف، يعني من هاد جوج الشروط alors on dit que grand F est la primitive de f sur e. يعني كنقولوا بان هاد اف، هاد grand F هي لا بريميتيف ديال اف ديال petit f على المجال e. يعني باش نقولوا بان واحد الدالة راها لا بريميتيف ديال واحد الدالة اخرى على المجال اي، يعني خاصك تكون ديك الدالة كتقبل واحد المشتقة على المجال اي ديريفابل، والاشتقاق ديال ديك الدالة كتعطيك هاد الدالة. يعني انا ناخذ واحد ليكزومبل، قال لك واحد اف دو اكس كتعطيك جذر اكس على المجال زيرو بلس لانفيني. قال لك ديتيرميني لا بريميتيف دو اف، لا بريميتيف ولا لا فونكسيون بريميتيف دو اف. عندنا اف دو اكس كتساوي جذر اكس، وهاد جذر اكس يعني يمكن نكتبوها على شكل قوة اللي هي اكس على بويسونس ان سور دو. ومن بعد غادي نشوفو واحد الجدول اللي فيه واحد لي فونكسيون اللي هي اعتيادية، وكيفاش كنحددو لا بريميتيف ديالهم. يعني فاش كيكون عندنا واحد، انا ناخدو هادي، يعني فاش كيكون عندنا واحد اون فونكسيون اللي هي على شكل بولينوم سو فورم اكس على بيسونس ان، وهنا نحددو ليها نديتيرمينيو لا بريميتيف. يعني هاد الاس اللي هو ان كنزيدو ليه واحد وكنقسمو على داك المجموع.
على n زائد واحد. يعني هنا في هاد ليكزومبل عندنا n هو واحد على جوج، يعني غنزيدو لهاد واحد على جوج واحد، ومن بعد نقسمو على واحد على جوج زائد واحد. يعني f grand f اللي هي لا فونكسيون بريميتيف كتساوي x à la puissance 1 sur 2 plus 1، نزيدو لها واحد على واحد على جوج زائد واحد. يعني نوحدو المقام، يعني x أس واحد على جوج زائد واحد، واحد هي جوج على جوج، ها هي، على واحد على جوج زائد جوج على جوج ضربنا في جوج. يعني تعطينا x، يعني واحد زائد جوج، تلاتة على جوج على تلاتة على جوج، اللي هي x أس تلاتة على جوج في هادي، نردوها جوج للبسط وثلاثة ترجع للمقام. يعني فاش كيكون عندنا واحد الكسر، يعني هاد العدد اللي في المقام كنديرو المقلوب ديالو، يعني في جوج على ثلاثة كتعطيك في الاخر جوج على ثلاثة x أس ثلاثة على جوج. ها هي لا بريميتيف ديال هادي. يعني كما قلنا دابا حنا لقينا عندنا اف دو اكس كتساوي جي د اكس، وهنا كرونت اف دو اكس اللي هي لا بريميتيف ديالها كتساوي جوج على ثلاثة اكس أس ثلاثة على جوج. قلنا باش تكون هاد اف راها لا بريميتيف ديال بوزيتيف، خاص تكون اف ديريفال سور اي، وخاصك تكون هاد اف بريم دو اكس لا ديريفي ديال لا فونكسيون بريميتيف كتعطيك اف دو اكس. غنمشيو نشوفو واش هاد لا بريميتيف اللي لقيناها هي جوج على ثلاثة اكس على بويسونس ثلاثة على جوج واش صحيحة ولا لا. يعني باش نتأكدو بأن هادي راها صحيحة كنمشيو نديرو ليها بريم ديالها، يعني نمشيو نحسبوها. يعني اكس بريمتيف ديالها، يعني الشقق ديالها هي جوج على ثلاثة فوا اكس، يعني هاد الأس كتهبطو هنايا وكتنقص واحد، يعني ثلاثة على جوج، نهبطو ثلاثة على جوج هنا ونديرو ثلاثة على جوج ناقص واحد. يعني هنا كما كتلاحظو نختزلو بثلاثة ونختزلو بجوج، يعني يبقى هنا واحد. اكس أس ثلاثة على جوج ناقص واحد اللي هي جوج على جوج. ثلاثة ناقص جوج، ثلاثة ناقص جوج اللي هي واحد، جوج نحتفظو بالمقام اللي هي واحد على جوج، اللي كيما قلنا بأن اكس أس واحد على جوج راها جي د اكس، اللي كتساوي جي د اكس اللي هي كتساوي اف دو اكس، راها اف دو اكس. يعني اذا هاد البريميتيف اللي حددنا راها صحيحة. ودابا غادي نمشيو نمرو لواحد الطابلو يكونوا عندنا فيه واحد لي فونكسيون اللي هي كيتعطلو بزاف اوزيل، كيفاش كنحددو لا فونكسيون بريميتيف ديالهم. يعني نبداو بواحد العدد، الا كانت اف دو اكس كتساوي صفر، شحال كتساوي لا بريميتيف؟ لا بريميتيف كتساوي واحد العدد اللي هي واحد لا كونستانت، وهاد سي ابارتيان ار. يعني كما قلنا في لا ديفينيسيون، الا درنا الاشتقاق لهاد لا بريميتيف خاصنا نلقاو اف دو اكس اللي هي بوزيتيف. يعني الا كان سي قالك هنا كونستانت واحد سي كتنتمي لار، ناخدو جوج، الا درنا الاشتقاق جوج بريم ديال جوج راها صفر. يعني لا فونكسيون بريميتيف ديال صفر راها واحد العدد، ناخدو هنا واحد العدد ا.
شنو هي لا فونكسيون بريميتيف ديال العدد ا؟ هي ax ax زائد واحد لا كونستانت، بحيث ديك لا كونستانت تكون كتنتمي لإيرور. غنشرحوها مزيان. ناخدو حنا 2x زائد جوج، نديرو لهادي بريم، شحال غتعطينا؟ يعني نديرو بريم ديال جوج اكس، ومن بعد نديرو الاشتقاق ديال جوج اكس بريم، كنعرفو بأنها كتساوي جوج، والاشتقاق ديال جوج راها صفر. يعني هاد جوج بريم راها هاد لا كونستانت اللي درنا في بروميير بروبوزيسيون، اللي هي الاشتقاق ديال واحد لا كونستانت اللي هي كتنتمي لإر راها صفر، وهنايا الاشتقاق ديال اكس راها ا، وهاد سي راها صفر، ا زائد صفر راها ا. يعني حنا هنا عندنا جوج اكس زائد جوج، خدينا ا هي جوج و اكس راه بقات اكس و سي هي جوج. يعني الا درنا الاشتقاق ديال هادي غادي نلقاو هاد ا. يعني لا فونكسيون بريميتيف ديال ا واحد العدد اللي كيتكتب على شكل ا اكس زائد واحد لا كونستانت، بحيث هاد لا كونستانت اللي هي كتكون كتنتمي لإر. وفي لي زيكزارسيس كناخدو ديك لا كونستانت هي صفر، ما كنديروهاش. دابا نمشيو الخاصية الثالثة اللي هي اكس اس 2. اكس اس 2 كيفاش كنحددو لا بريميتيف ديال اكس اس 2؟ كما قلت في واحد ليكزومبل في البداية ديال الفيديو فاش درنا لا ديفينيسيون، هاد اكس يعني كناخدو هاد الاس كنزيدو ليه واحد، يعني جوج زائد واحد على هاد المجموع هذا، جوج زائد واحد كتعطيك اكس اس 3 على 3. يعني كتزيد واحد وكتقسم على داكشي اللي لقيتي. يعني فعلا كتزيد واحد لا كونستانت اللي هي تكون كتنتمي لإر، ولكن في لي زيكزارسيس كناخدو ديك لا كونستانت راهي كتساوي صفر. هنا بصفة عامة لا بريميتيف ديال واحد لا بولينوم اللي هي سيكري سو فورم اكس على بيسونس ان، يعني كناخدو اكس كنزيدو ليه واحد كنقسمو على ان زائد واحد، بحيث هاد ان خاصها تكون تخالف ناقص واحد، بحيث ان تكون تخالف ناقص واحد، حيث إلا كانت ان كتساوي ناقص واحد هنا ناقص واحد زائد واحد اللي هي صفر، زائد واحد لا كونستانت هنايا. نمشيو بروبوزيسيون الخامسة، الخاصية الخامسة اللي هي كوسينوس دو اكس. كوسينوس دو اكس راه كتعطيك سينوس دو اكس، والعكس بالنسبة للسينوس دو اكس راه كتعطيك ناقص كوس دو اكس. يعني باش نفهمو مزيان هادي ديال الكوسينوس والسينوس، قلنا بأن لا بريميتيف ديال الكوس هي السين، والسين هي موان كوس. يعني كنرسمو واحد الدائرة اللي هي دائرة مثلثية، هنا كيكون عندك الكوس، هنا السين، هنا مقابل ناقص الكوس، وهنا مقابل ناقص سينوس. إلا بغينا لا بريميتيف ديال كوس، قلنا كوس هي السينوس، يعني كنمشيو في هاد الاتجاه اللي هي عكس عقارب الساعة، اللي هي عكس عقارب الساعة. يعني هنا في هاد الاتجاه راها بريميتيف. وقلنا هنا إلا بغينا البريميتيف ديال السينوس كتعطينا ناقص الكوس، هنا السين يعني كنمشيو هاك تعطيك ناقص الكوس. وبغينا البريميتيف ديال الموان كوس، بغينا البريميتيف ديال موان كوس كتعطيك
موان س. هنا لا بريميتيف ديال موان س كتعطيك كوس. والعكس بالنسبة للإشقاق. بالنسبة للإشقاق إلا بغينا لا بريميتيف ديال لا ديريفي ديال الكوسينوس كتعطيك سينوس. هنايا راها مع عقارب الساعة، يعني هنا ديريفي بين لا ديريفي ديال موان سين كتعطيك موان كوس، وهنا لا ديريفي ديال موان كوس كتعطيك سين، وهنا لا ديريفي ديال سينوس كتعطيك كوسينوس. يعني باش تفهم هادي ديال الكوسينوس والسينوس خاصك تعقل عليها بهاد الدائرة اللي هي دائرة مثلثية. لا بريميتيف هي العكس ديال لا ديريفي. وإلا بغينا دابا نحددو شنو هي لا ديريفي ديال كوس ديال واحد العبارة اللي هي ا اكس بلس بي، باش نحددو لا بريميتيف ديال هادي كنمشيو نشوفو هنايا عندنا كوس هي السين، يعني ملي كتعطيناش معندناش شي موان هنايا ولا شي ناقص، يعني كنديرو سينوس وكنكتب هاد العبارة اللي عندي سينوس ا اكس بلس بي، وهنا كنضيفو كتاخد هاد ا كتكتبو على شكل المقلوب ديالو، يعني كتاخد هاد ا كدير واحد على ا صافي. ولكن شرط أن تكون عندك هاد العبارة كتكتب على شكل ا اكس زائد بي. إلا كانت عندك اكس أس اثنان الأس أس اثنان شي حاجة أخرى. وإلا كانت عندك هنا سينوس ديال ا اكس بلس بي، يعني تنعرفو بأن لا ديريفي ديال السينوس هي موان كوس، يعني كدير موان كوسينوس وكتكتب هاد العبارة هادي ا اكس بلس بي، وهنايا كنديرو المقلوب ديال ا، يعني اللي هي واحد على ا، ومنساوش ديك الناقص اللي كتبتها هي. يعني دابا نمشيو لخاصيات وحدين اخرين. الا كانت عندك الا عطاك واحد التعبير اللي هو كيتكتب على شكل او بريم فوا في، هاد او و في راهم واحد العبارات زائد او فوا في بريم، لا ديريفي ديال هادي وهادي كتبقى، وهادي كتبقى عاود زائد هادي كتبقى عاوتاني، ولا ديريفي ديال هادي، يعني هادي لا ديريفي ديال هاد التعبير كامل هو او فوا في. هادشي غنشوفو في التمارين ان شاء الله. وإلا عندك واحد العبارة اللي كتكتب على شكل او بريم على او أس اثنان، ناخدو مثال. جوج على جوج اكس أس اثنان. هادي كنشوفو هادي عندنا هنايا درنا هنا او بريم على او. شنا هي او بريم عندنا؟ شنا هي او عندنا؟ عندنا او هي ناخدو المثال، ناخدو المثال ديال جوج على جوج اكس أس اثنان، او بريم على او أس ان. شنا هي او عندنا؟ او عندنا هنا عندنا او هي اثنان اكس، إلا درنا إلا بغينا او بريم هي جوج، يعني عندنا هنايا او بريم على او أس اثنان، وهادي لا ديريفي ديالها اللي هي ناقص واحد على او، يعني كدير ناقص واحد على ديك العبارة او، يعني هي ناقص واحد على اثنان اكس، هي ناقص واحد على جوج اكس.
ناقص واحد على جوج إكس. إلا كانت عندك هنا أو بريم، نعاود نكتبها أو بريم على أو أس اثنان. هاد أو بريم هي لا ديريفي ديال هاد أو، يعني هادي لا ديريفي ديالها هي ناقص واحد على أو. نمشيو خاصية أخرى اللي هي أو بريم فوا أو أس إن. إلا كانت عندك واحد العبارة اللي هي أو أس إن، واحد العبارة فحال بولينوم ولا جذر إكس. ناخدو مثال، إلا كانت عندك هنايا إكس أس إن، هادي إكس أس إن، عندنا هنايا أو هي إكس، يعني هادي أو أس إن، عندنا أو هي إكس. وإلا بغينا البريميتي لا ديريفي ديال أو هي أو بريم اللي هي إكس بريم اللي هي واحد، يعني هاد إكس بريم إكس أس إن كتكتبها على شكل واحد في إكس أس إن اللي هي أو بريم فوا أو على بويسونس إن. إلا بغينا لا ديريفي ديال هاد لو تيرم هذا، يعني كناخدو أو على بويسونس إن زائد واحد كنقسمو على إن زائد واحد. عندنا هنايا أو هي إكس، عندنا أو هي إكس، يعني كنديرو إكس زائد واحد على إن زائد واحد. هذا غير مثال. ممكن هنا تكون عندك إكس أس اثنان زائد واحد أس إن. كيفاش تحدد الديريفي ديال هادي أس إن ولا أس واحد العدد أس اثنان أس ربعة. ناخدو مثال آخر. إلا كانت عندك هنايا اثنان إكس في إكس أس اثنان زائد واحد أس ربعة، بغينا نحددو لا بريميتيف ديال هذا. يعني كنشوفو هاد العدد الذي اسم فوقو واحد القوة، يعني هنايا اون بوز أو تساوي إكس أس اثنان زائد واحد. أو بريم شحال غتعطينا؟ غتعطينا جوج إكس، وهاد الديريفي ديال واحد راها صفر. يعني كنلاحظو بأن عندنا هنايا جوج إكس، يعني هاد هادشي كامل كيتكتب هاد جوج إكس في إكس أس اثنان زائد واحد أس ربعة كتكتب على شكل أو بريم فوا أو على بويسونس كاتر. وعندنا هنايا في القواعد بأن لا ديريفي ديال هادي هي كناخدو هاد أو أس إن زائد واحد، يعني كتعطيك هنايا أو إف لا ديريفي كتعطيك أو أس، عندنا هنايا إن هو ربعة كتزيد لها واحد وكتقسم على هاد المجموعة هذا ربعة زائد واحد اللي هي خمسة. وكتمشي تعوض خديتي أو هي إكس أس اثنان زائد واحد، كتمشي تعوض إكس أس اثنان زائد واحد أس ربعة زائد واحد اللي هي خمسة على خمسة، وانت كتكون لقيتي هاد الديريفي ديال هاديك انطلاقا من هاد القواعد. يعني هاد القواعد خصهم يتحفظو. يعني قلنا هنايا بأن أو أس إن زائد واحد على إن زائد واحد، بحيث هاد إن تكون تخالف ناقص واحد، هاد إن ما تساويش ناقص واحد. أنا بغينا دابا نحددو البريمتيف ديال هادي أو بريم فوا أو. كنلاحظو بأن هادي بحال هادي، غير هادي إن عندنا إن وهادي عندنا واحد، يعني نعوضو إن بواحد. يعني نعطيك هنا أو أس واحد انطلاقا من هادي أو أس واحد نعوضو إن بواحد زائد واحد على واحد زائد واحد اللي هي أو أس جوج على جوج. يعني حنا لقيناها. نمشيو دابا الخاصية الأخرى اللي هي أو بريم على جذر أو. هناخدو مثال، هادي لا بريميتيف ديالها كتعطيك جوج جذر أو. ناخدو مثال نشوف ورقة.
ناخدو جوج إكس على جذر إكس أس 2 زائد واحد. ناخدو دوك المثال نيت. عندنا هنايا أو هي ما بداخل الجذر اللي هي إكس أس 2 زائد واحد، ولا درنا على الديريفي ديالها كتعطيك جوج إكس. كنمشيو يعني هادي يمكن نكتبوها على شكل أو بريم على أو. كنعرفو بأن لا بريميتيف ديال هادي هي جوج جذر أو. يعني بما أن لاحظنا بأن هادي هي كتكتب على شكل هادي أو بريم على جذر أو، يعني لا بريميتيف ديال هادي يعني إف ديال جوج إكس على جذر إكس أس 2 زائد واحد كتعطيك جذر أو اللي هي جذر ديال اللي هي هادي كتكتب على شكل إف ديال أو بريم على جذر أو. قلنا بأنها كتعطيك جوج جذر أو أو هي إكس أس 2 زائد واحد اللي كتعطيك جذر. كتمشي تعوض أو بشحال كتساوي إكس أس 2 زائد واحد. يعني كنكونو حسبنا لا بريمتيف ديال واحد لو تيرم اللي كيتكتب على شكل أو بريم على جذر أو. هاد أو بريم غير رموز. في التمرين كتلقى إكس أس 2 4 إكس جذر إكس الإلين إكسبونونسيال، لكن مازال مدرناش الإلين و الإكسبونونسيال. يعني دابا نمشيو نشوفو الأمثلة على هادشي، على هاد الخاصيات اللي درنا. نمشيو دابا نشوفو واحد زيكزومبل اللي هما باش نفهمو هاد الخاصيات كاملين اللي درنا. يعني كنلاحظو بأنه عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 11 11 12 13 خاصية، يعني ساهلين يتحفظو. يعني دابا نمشيو نشوفو هاد لي فونكسيون هادي باش نحددو لهم لا بريميتيف ديالهم، لي بريميتيف ديالهم. عندنا هنايا اف دو اكس يساوي، نبداو بالمثال الاول، اف دو اكس يساوي اكس على جذر اكس اس 2 زائد واحد. هادي كيفاش غنحددو لا بريميتيف ديال هادي؟ ناخدو نمشيو هداك الجدول خاصو يكون حدانا، خصنا نكونو حفظناه. يعني كنشوفو بأن هادي كتشبه لهادي أو بريم على جذر أو. يعني كناخدو أو تساوي إكس أس 2 زائد واحد، وإلا بغينا لا الديريفي ديالها راها جوج إكس، وحنا هنايا في البسط راه غير إكس. يعني اش غنديرو؟ غنضربو في جوج ونقسمو على جوج. يعني هاد إف دو إكس هادي كتساوي جوج في إكس على جوج في جذر جوج في إكس على جوج في جذر إكس أس 2 زائد واحد. ما درنا والو، يعني هاد جوج راه ممكن نختزلو بها ونرجع للحالة الأولى. يعني كنلاحظو دابا بأن هنايا واحد على جوج في اثنان إكس على جذر إكس أس 2 زائد واحد. يعني كنشوفو بأن هاد لو تيغم هذا راه ممكن كيتكتب على شكل أو بريم على جذر أو. كنعرفو بأن أو بريم على جذر أو لا بريمتيف ديالها هي جوج جذر أو، هي جوج جذر أو. كنخليو هاد واحد على جوج كتبقى اون كونستانت، يعني كتساوي، يعني اف دو اكس كتساوي، نخليو هاد واحد على جوج، وهادي عرفنا بأن البريميتيف ديالها هي جوج جذر أو، وعندنا أو هي إكس أس 2 زائد واحد، يعني في جوج جذر أو. جذر أو اللي هي عندنا أو هي إكس أس 2 زائد واحد اللي هي إكس أس 2 زائد واحد. وهنا كنلاحظو بأن يمكننا نختزلو هنايا بهاد الجوج، يعني كيبقى عندك إكس أس 2 زائد واحد إف دو إكس. يعني كتكون عندنا البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هادي هي إكس جذر إكس أس 2 زائد واحد.
كنكونو لقينا المثال الاول انطلاقا من داك الجدول. دابا غنمشيو للمثال الثاني. المثال الثاني عندنا اف دو اكس كتساوي اكس اس 4 زائد اكس اس 3 اكس اس 4 زائد اكس اس 3 زائد 3 اكس اس 2 زائد 1. اول حاجه غنشوفو كل واحد بوحدو ومن بعد نجمعهم. اولا كغابيل نديرو هنا واحد غابيل. لا ديريفي ديال اكس اس ان راه اكس اس ان زائد 1 على ان زائد 1. هذا واحد رابيل. عندنا هنا اكس اس 4 وعندنا هنا اكس اس 3 وعندنا هنايا 3 اكس اس 2 وعندنا هنايا 1. هادو نحددو ليهم الديريفي ديالهم. عندنا اكس اس 4 هي على شكل اكس اس ان. عندنا ان هي 4 يعني كتعطيك اكس نعوضو ان ب4 يعني 4 زائد 1 على 4 زائد 1. 4 زائد 1 هي 5 اكس اس 5 على 4 زائد 1 هي 5. يعني حنا لقينا البريمتيف ديال هاد اكس اس 3 بحال هادي. يعني كنديرو اكس اس 3 زائد 1 على 3 زائد 1. 3 زائد 1 هي 4 اكس اس 4 3 زائد 1 هي 4. ناخدو هادي هي 3 اكس اس 2. هاد 3 هاد العدد كتخليه وكتشوف هادي اللي هي اكس اس 2. اكس اس 2 راه على شكل اكس اس ان بحيث ان تساوي جوج يعني كتزيد جوج كتزيد لها واحد ومن بعد كتقسم على داكشي اللي لقيتي جوج زائد 1 اللي هي 3. هاد 3 متنساهاش كتكتبها. عندنا هنايا اكس اس 3 على عندنا هنا جوج زائد 1 هي 3 ومن بعد كتشوف بانه يمكن لك تختزل بهاد 3 هادي كتبقى عندك اكس اس 3 كتكون لقيتي. وعندنا هنايا 1. لا بريميتيف ديال 1 قلنا بان لا بريميتيف ديال واحد العدد ا هي ا اكس. يعني هنا ا هي واحد هي ا يعني لا بريميتيف ديالو هي ا اكس يعني 1 اكس اللي هي اكس. نكونو لقينا البريميتيف ب4. يعني دابا نجمعوهم. يعني اف دو اكس كتساوي البريميتيف ديال اكس اس 4 زائد البريميتيف ديال اكس اس 3 زائد البريميتيف ديال 3 اكس اس 2 زائد البريميتيف ديالو. يعني نجمعو يعني ديال 4 اكس اس 4 هي اكس اس 5 على 5 ديال اكس اس 3 هي اكس اس 4 على 4 زائد 3 اكس اس 2 هي اكس اس 3 زائد البريمتيف ديال 1 هي اكس. ولا درنا لهادي بريم غادي نمشيو نلقاو اف دو اكس. في هاد المثال الاخر عندنا اف دو اكس يساوي كوسينوس اكس فوا في سينوس اكس. يعني اون بوز انت كتاخد واحد كيما على حسب الاختيار ديالك او تساوي ناخد انا او هي سينوس اكس. ولا درنا او بريم يعني سينوس اكس بريم. كنمشيو نشوفو ديك الدائرة المثلثية سينوس اكس قلنا بان ديريفي مع عقارب الساعة يعني هذه اللي بالصفر يعني سينوس اكس بريم هي كوسينوس اللي هي كوسينوس اكس. كنلاحظوا بان هاد اف دو اكس كتكتب على شكل اف دو اكس كتكتب على شكل او بريم فوا او. وحنا قلنا بان او بريم فين هي بان او بريم فوا او هي او على بويسونس يعني هنا اف دو اكس. يعني قلنا بان لا بريميتيف ديال هادي يعني كتاخد او. عندنا هنا او هي سينوس اكس وعندنا حنا هنايا سينوس اكس اس 1 يعني كتاخد هاد 1 وكتزيد لها 1 ومن بعد كتقسم على 1 زائد 1 اللي هي 2 يعني كتعطيك سينوس اكس اس 2 على
جوج، يعني كنكونو لقينا هاد لي بريمتيف. اذا كنكونو وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى يكون هاد الفيديو في المتناول وتكونوا استفدتوا معنا شي حاجه، ونتلاقى في الفيديو المجاي اللي غنخدمو فيه كيلك اكزرسيس سور لي فونكسيون بريميتيف، اللي هي واحد الدرس اللي مهم بزاف.